ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال، يا احلى متابعين واحلى مشاهدين واحلى اخوات. النهارده نازله لكم بفيديو مفيش بعد كده. تعالوا نسموا الله ونصلوا على الرسول. معانا 3 كيلو ليمون، هنعصفرهم احلى تعصفير النهارده. تشقيهم 4 كده، ومش للاخر، اقل من نصه. وهتيجي هتسخني حلة مية لو هتاكلي منه على طول. طبعا ما رضيتش اعمل معاكم الكميه كلها عشان ما اطولش عليكم الفيديو. زي ما خلصناهم كده، معانا حله بتغلي على النار، غلوتين 2 غلوه واحده، وهتبصي تلاقيه فاتح بوزه معاكي كده حلو. هتعرفي تحشيه لو هتاكلي منه على شهر على طول. لو مش هتاكلي منه على طول غيبيه براحتك، سيبيه زي ما هو كده، ما تسلقوهوش، ما تدلوش صدمه. معانا دلوقتي نشيلناه اهوت من الميه، ومعانا معلقتين شطه وحبه البركه وعصفه وجزرتين حلوين مبشورين على قد الكميه اللي انت حباها. هتقلبي الحاجات دي في بعضها كده، وتحط عليهم شويه ملح. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، يا افضل الصلاه والسلام. قلبيه في بعضه، هتحطي الملح عليه حلو على حسب الكميه اللي معاكي. ممكن ازيد من 3 كيلو ياخدوا ازيد من الملح ده عشان ما يبقاش معاكي حادق جو. قلبي الملح في الحاجات دي كده في الخلطه بتاعته، وهتحشيه زي ما انتوا شايفين يا حبيبي كده بالمعلقه بايديكي زي ما انت حابه بقى. هتحشيه على ال4 جوانب اللي انت عاملاهم، ال4 دول تحشيه في الفتحتين كده او كده وعكس التاني. معاكي برطمان نضيف حلو هترصيه فيه زي ما انتوا شايفين يا حبيبي كده. لازم ال4 نواحي ياخدوا حلو من الحشوه بتاعتهم. تاكلي احلى شويه ليمون، مش هتنسى حلاوته. طبعا برضو انا ما حبيتش اعمل معاكم الكميه كلها عشان ما اطولش الفيديو عليكم. زي ما انتوا شايفين رصيته في البرطمان، ومعانا الباقيت الخلطه اللي فاضله مننا هنحطها على الوش كده. معانا ربع كوبايه عصير ليمون، ومعلقتين زيت زيتون، ومعلقه خل او معلقتين خل. وهتحط قشر الليمون اللي انت عصراه على الوش عشان نكمل بيه البرطمان. لو ما عندكيش زيت زيتون ممكن تحطي زيت عادي، مفيش مشكله، بس يكون نوعيه نظيفه عشان ما يعملش ريحه فيه. وهتجيبي كيس حلو وتغطي بوز البرطمان. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناه، تعملوا لايك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. اللهم يسر لي الخير حيث كنت وحيث توجهت. سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل وقت وساعة. يسر علي كل صعب، هون علي كل عسير. احفظني بما ينزل من السماء وما يخرج منها، وما يرى عليها يا كريم.